بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا خالق يا بارئ يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا بعيد يا حسيب يا بديع يا سميع يا عليم يا منيع يا حليم يا كريم يا حكيم يا قديم يا عظيم. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. يا حنان يا منان يا ديان يا مستعان يا جميل يا جميل يا مقيل يا منيل يا وكيل يا كفيل يا هادي يا بادي يا أول يا ظاهر يا باطن يا عالم يا حاكم يا قائم يا دائم يا عادل. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. يا واحد يا أحد يا صمد يا متكبر يا كبير يا علي يا شامخ يا مفرج يا ناصر يا مدرك يا مهلك يا منتقم يا باعث يا وارث يا غالب يا طالب يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. يا مفتح الأبواب يا طهور يا شكور يا غفور يا عفو يا نور النور يا مدبر الأمور الأسباب يا طهور يا شكور يا لطيف يا خبير يا منير يا بصير يا ظهير يا كبير يا وتر يا صمد. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها
مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا حي يا قيوم يا خالق يا بارئ يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا بعيد يا حسيب يا بديع يا سميع يا عليم يا منيع يا حليم يا كريم يا حكيم يا قديم يا عظيم سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر يا حنان يا منان يا ديان يا مستعان يا جميل يا جميل يا مقيل يا منيل يا وكيل يا كفيل يا هادي يا بادي يا أول يا ظاهر يا باطن يا عالم يا حاكم يا قائم يا دائم يا عادل سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر يا واحد يا أحد يا صمد يا متكبر يا كبير يا علي يا شامخ يا مفرج يا ناصر يا مدرك يا
مهلك يا منتقم يا باعث يا وارث يا غالب يا طالب يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر يا مفتح الأبواب يا طهور يا شكور يا غفور يا عفو يا نور النور يا مدبر الأمور الأسباب يا طهور يا شكور يا لطيف يا خبير يا منير يا بصير يا ظهير يا كبير يا وتر يا صمد سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء
تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار